لله، الحمد لله. سوق الفحص شحواله اليوم؟ لا باهي، ديما الاسعار ديما غالي شوي، الاسعار ديما غالي شوي. اسعار فيه؟ الخضرة واللحم، هاك تشوف اللحم ب50، اللحم هذايا بركوس معناها ب50. بركوس. اي. حليب ب 58. 58، 60. بالنسبة لهوني معناتها في كل بلاصة هو غالي، لكن باللي غالي على المواطن التونسي surtout في رمضان. هي في رمضان الاسعار تزيد اكثر. كان ارخص هو قبل رمضان والا فرد سوق؟ ديما 35، يخدم 30. علوش ولا البقري البرشني؟ كوس. البركوس، انت تحكي على البركوس، البركوس كانت ب 30 و 35. لا، الاخر يخدم حتى 60، من قبل يخدم حتى 60. لكن البركوس كان 35. 35، تو كاك تشوف يخدم ال 40، 45. البركوس انت تقول ناخذوا على خاطر علاش؟ خاطر مش برشا اللي ياخذوا بركوس، هوني ياخذوا برشا البركوس. لا، ياخذوا شوي وياخذوا العلوش زاد، ياخذ البركوس والعلوش. البركوس اللي باش فما اللي ما يفرقش. اللي فوق، اللي اكبر من العام عمره، ما انا مش علاش الصغار، اللي كبار هاي. واللحم البركوس تحب له باش في الكسرونه يطيب والا فما ساعات بركوس في ساعات؟ لا، مو العلوش الصغير يذوب في الماء والكبير يبدا شاد روحه. هاي. يطيب. يطيب هاي. يطيب لنا الكسرونه. هكا هو، ويرحم والديك. الخضرة هي شوف في بالي بك ربي، هي جبت ربطه معدنوس وجبت ربطه حشاك بصل وروحت من الفحص. كي يطلعوا في التلفزة في اللي يقولوا رخصت يفجعونا، خاطر الصباح تصبح غالي والله يا العافية تشعل فيه. قديش المعدنوس؟ المعدنوس ب 800 الربطه والبصل ب 1500. ها لقينا عليا خمسة كعبات ب2000 بري طلي خويتي شعلوه والله. قلت لك هاي ها بمروحه. بيتش. ولا مروحه، قسمت بربي هي. في بالك مش تقضي؟ في بالي باش نجيب 10,000، ما عنديش خوتي، كيفاش عليك عنديش لا 10,000. في بالي خوتي نار ومسمار يطل في تاخذ شوية طماطم. فلفل، شوية طماط، شوية بصل، شوية خضرة، شوية خوتي غالي، ما لقيتش روحت ها ولا لا فهمت. تعيش وحدك؟ لا، معايا بابا ومعايا ولد اختي ومعايا عائلة بالعائلة صلي. ولا معناتها على العائلة؟ لا لا، نصرف لا. فيخ. 10,000 السردين يا رسول الله، ايش ثم ربي في الدنيا؟ 10,000. 10 دينارات السردين يبيع فيها عليه الغلي والكوي. شاي شاي، ان شاء الله يزورونا، ان شاء الله يطلوا علينا، ان شاء الله ينقذونا. سردينه ب 10,000 فرنك تقول لي شنو؟ غالية. معاش ماكلتنا معاش خالطين. تحدث تحدث. تحدث تحدث، عبر على روحك، ما تكلمش، انا نتكلم. خضرة. الخضرة غالي غالية الخضرة. قديش تو تحب لك القفه باش تكلف؟ قديش كلف؟ هذه ما فيها حتى شيء، هذه 30,000 فيها حشيش برك، لا لحم لا حوت، لا لحم لا حوت. قول بجاه ربي طلوا على الفحص، بجاه ربي طلوا عليا، طلوا عليا، راهو تحت السافر السافلي الفحص. السفر. هاني نقول لك ان شاء الله ربي معاكم على الصويم وعلى الغلة وعلى الخضر. هبت ما لقاش والله ما هزيت شيء في نواري فيك يا حتى كحاره برتقال هزيت والله لا فمها. درت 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 درت، هز القفور وروحت، هاني مروح. في بالك تقضي ب 10,000 شوي شوية. نقضي في بالي نجيب العشرة، نقضي 20، ما نقضي فماش. يكذبوا، راهم يستروا في رواحهم، يكذبوا على الفحص. الفحص راهو كل حد يضرب من تحت راسه. قول لهم اعملنا طل بجاه ربي، طلوا علينا بجاه ربي، يقول لهم طلوا علينا شوفوا الخضرة. هبت جبت ربطه بصلة وجبت ربطه معدنوس وروحت. فحص بلاد فلاحية معناتها. فحص بلاد فلاحي يجيبوا فيها من السواني منا من برا، ولا ناخذ في السواني ها. وقسمته بالله لازم طلي ربطه معدنوس 800، ربطه بصل 1500، ثلاثة روس قناريه ب 2000 فرنك. في الثانية بقديه؟ ما جيبش من الثاني، ما جيبش خدمة. ما من الثانية اقل هكا. هي من الثاني ما قل، ما شنو ما قل، تهزي خضرتك نهار الجمعة تجيب خضرة. انا بطلت، عندي برشا من جاني بابا راجل كبير، بطلت ما عندي. كنت تخدم؟ نخدم، كنت نقضي، كنت اليوم بابا معايا بطلت. خواتي الغلاء والكويا برا الكل، راهم الكل يستروا. 58 قال لك 50. ما يخلصش هو، ما يسالش، ربي عاتي خيره شوي. كي تيح سلعه رخيصة نرخصوا العباد خلتك. كي تشوف رمضان شهر كريم. فضيلة تقول انت ما. يعني العباد شوف تعب، العباد والله تعب ياسر. وهذاك واش نقول لكم. المرقاز بقديه؟ 25. عملوا انت؟ اي نعملوا انا بالطبيعة. هريسه وثوم. اي بالطبيعه، مرقاز مفوح وحاجه باهيه باذن الله. قداش عندك في الحانوته؟ ولا عندي مدايده، عندي حكاية عام وشوية تو. اي فوق العام اي. اي وحدي تو لحد لا نخدم وحدي. باهي المجزرة. هذه هي. لا ما عندنا. انت صعبت على الخدمة على قبل على بالطبيعة يا حاجه، كيما اللحم كان ب 27 وب 25 وب 18000، كيما اللحم ب 50 وب 55 وب 60. التونسي ما عادش يخلق. حوال السوق اليوم؟ هاوين لاباس. هي الاسوام مرفقه والا غالية شوية؟ غالية الأسوام شو. قالوا لنا غليت على اول رمضان. غليت هي على أول رمضان غليت. قداش باش تقضي هوني؟ خضرة غالية والا الغلة والا شنو اللي غالي؟ كل شيء غالي، كل شيء غالي. البرقدان قاعد ب4000 تويكا، ولو قريب يوفى البرقدان كله ب4000. الصغار لابد هيك الكعبة الغلة تبدا موجودة فوق الطاولة surtout لو بد الصغار ياكلوا كل شيء. ثم ناس متقية، واحد تلقاه يدق في البنت ويتكيف ويتكلم كلام زايد. عمر 50 60 سنة وتلقاه يلعب في الروندا. يمشي لبيت ربي، يمشي لبيت ربي. هذيك الدار الدايمه، هذيك الدار الفناء. اما هذه راهي ما دايما شيء. عمرك 60 سنة وانت ما تصليش، تلفت القبلة قول الله اكبر واحمد ربي على ما اعطاك. ديما يحمد ربي. الانبوبات هذا من عند الحاكم يقص عليك المنقال نتاع الضوء ما تخلصش، وربي يعطينا زوز انبوبات تشوف به مدى الحياه. نعمه من عند ربي. صحيح كلام. نعمه من عند ربي بنيتي، ولا نعمه من عند ربي. وناس مش بتاع، ثم ناس مش بتاع عند ربي. ان شاء الله ربي يهديهم الكل للصراط المستقيم. ولو اول ما يحاسب العبد كي يموت كان على الصلاه. اول ما يحاسبك ربي علاش ما صليتش؟ خلقت شهر عباده. الجن، خلقت الانس والجن ليعبدون. وانت عمرك 60 و70. شوف فيها ما احنا بحذانا غادي نسكن برا شويني، نمشي للجامع تلقاهم ذا اللي عمره 70 سنة وبارك على الرونده. قلت مشتوب عليك ربي. الشيب استحي من الرسول، قال لي وجه شايب هو اللي يدق في البن. يمشي للتراويح، يمشي يعطي حق ربي، يمشي يصلي. هذاك هو بنيتي. ربي يهدي، ربي يهدي. بارك الله. هوني البخور في سوق الفحص. مرحبا بكم، مرحبا بكم. حفله. ان شاء الله تونس ديما بخير وربي يبقي الستر على تونس. كلنا عاد البخوخ نتاع الفحص. ما عندناش بخوخ وعندنا بخور حاجة باهيه ليكس بصلاة دورها غادي. شوف عندك هذا يداد، عندك هذا يجاوي. والله اسومات اسومات، ما نتغرضوش في العباد نحن. اسوام شعبية على الاخر، اللي عنده كل قدير وقدره. اكثر انسان لا عم بالي خلاص. 2000 3. 2000 حتى بدينار حتى ب 500 ولا نعطي. لا عم نعطي. حتى باش نعملوا عباد زواوله وديما وجه ربي ورمضان وكذا وعواشر. هذيك ربي يعطيهم شوية البخور يبدا. يعني وشالها مالها الناس الكل. ان شاء الله يجي واحد تويك حتى ب 500 تعطيه قدام عادي، ما قلقنيش، لاباس الحمد لله. ما يروح حد متغش، يجي لهنا تروح كلها فرحانة بحول الله. شنو في رمضان اكثر حاجة ياخذوها؟ والله شو المغربية الهمهام، الماكلة كلها الماكلة. لا نقصد لك انت من عندك. يعني هنا شوي شوي ماهيش déjà انا ما نخدمش par jour، معناها نخدم نهاري في الجمعه، مربوطين بالسوق الاسبوعي في الفحص برك. هاي فحص. كان في الفحص. فحصك هو، هاي فحصك هو الجمعة والسبت هكا هو. اعطينا فكرة على الحاجات. شنو هذا اللبان؟ هذا لبان، هذا يسواك. قديش السواك؟ السواك ال 100 جرام ب 10000. منين تجيب فيه؟ هذا من تونس. بخير 1200 1200 رخيص. كيف كيف من تونس، كل سلعه تونس هذه. انا ناخذ من تونس معناها بالطبيعة. هاي ما عندك. هذا يدات، هذا جاوي. الجاوي هو اللي غالي، الشق plutôt. الشق ولا لا لا لا، الشق ولا واللبان. اللبان تويك كيلو ب 75000، كيلو لبان ب 75 دينار. هاي كيلو لبان ب 75 دينار معناها. والشق بقد من 100 لل 180. انت وشق تو شوية. هاو كله شق. هذا له شق. علاش importé هو déjà، مش سلعه تونس، مش سلعه تونس، من المغرب. اقل حاجة بقديش تبيع له شق؟ اقل حاجة 10 جرامات تبيعها ب 3000 2500. فهمت؟ وراه عندنا مكس وعندنا transport وعندنا مكس، معناها المكس هذاك موجود ومن الحاجات اللي ما فرق. ثم ناس عندهم خبره يفرق حتى ما بين اللمسة وال هذا كيما هذا علوش. هذا علو. هذا علو. علوش ب 58 دينار. علوش هاو 58 دينار. علو ب 58. باي برشني ب 50 دينار. اسمع فهي البرشي ب 50. تو يقولوا هما يحكوا مثلا راس 25 مشوش. تو هما يحكوا يقول لك مثلا علوش ب 50، هو علوش مستحيل ب 50، هذه ما فماش منها جم كحليب. اي قالوا ب 50، قيناه ب 50. ب 50 مستحيل يكون علوش. خاطر هو في العرف الرحمة متكلف معناها باكثر، يوصل 60 دينار في الرحمة. حتى تمشي له اي جزار يقول لك راه علوش ب 50، مش علوش معناها يعطيك برشني هاك. العلوش علوش بيبدا بالليه هاك، فهمت؟ برشني 50. نعم برشني 50 دينار. البرشني افتح. افتح نتاع البرشني يبدا غامق في الجيجو نتاعو من هنا هاك، يبدا بالبعبوس هاك. والعلوش هو باين déjà بالليه هاك تلقوه، فهمت؟ اللي ما يفرقش ياخذوا على اساس علوش هو برشني. يا يعطيك الصحة. فما عباد تو تمشي لها جزار يقول لك والله علوش ب 50 ويعطيه معناها برشني، فهمت كيفاش؟ لان علاش نحن نكذبوا؟ ما فما علوش علوش برشني برشني، فهمت؟ ما نحكي لك على تونس. بالليه تعرفوا هاي partout، كان بالليه تعرفوا علوش؟ كان بالليه يعطيك الصحة، ينجم يكون علوش بالبعبوس معناها ما فيهوش برشا ليه، فهمتني؟ اما برشني من الاخر، اي انسان حاب يعرف باش ياخذ برشني ولا علوش راه يلقاه هكا بعبوسه هكا من الاخر، هكا يلقاه بعبوس، يلقاه احمر من هنا. اغسل علوش مثلا كيفاش؟ ماهوش احمر، يجي قوي ابيض بالليه بتاعه هكا، فهمت؟ هذاك هو. نقول لك ما تاخذش من اي جزار. بالطبيعة هو الناس الكل كل واحد كيفاش معناها، كل بلاصة كيفاش، كل واحد عنده الجزار نتاعو يمشي ياخذ من عنده. كليوناتو. كليوناتو يعطيك الصحة بالطبيعة، كل واحد. شباب عندك خبرة معناتها. بالطبيعة خبرة. عندي خبرة مال. كثير. أنت في العمر قداش عمرك؟ 22 سنة. 22 سنة. وقتاش دخلت؟ 18 هكاك 19. غرمت مع الوالد؟ غرمت مع الوالد لهنا وليت شديت بحثي في الحانوت. بالخبرة معناتها شنية الجزار شي يلزمو يكون بخبرتك؟ أنت صغير مازلت صغير، شنو أكثر حاجة تعلمت؟ تعلمتها معناها الغشة ليه وتفرح بالعباد، بالاخص اكثر حاجة كي يجيك عابد شيخ وتضحك له في وجهه وتفرح به، تبداش معناها متغش وما عرفش كيف تحكي معاه 58 وخشمك هاك، normal افرح به، يعطيه حاجة به لحمه به ويمشي فرحان هكا هو. ويقول لك مش اي جزار ينجم، مش اي واحد ينجم يكون جزار. بالطبيعة مش الناس الكل نجم يكون جزار، كيما انا يبدا قديم كيما نقولوا بوه وجده، فهمت؟ هذيك هي راه. يقول لك ما تدخل ال domaine جديد راه صعيبة برشا وغليت domaine برشا. تو الرحبه قال حاجة باش تمشي لها ب 20 مليون باش تاخذ مثلا علالش، فهمتني، وبريش، ما غير ما نحكوا معناها على السوم البقري هذاك واحد وجملة، فهمت؟ قداش العجل؟ اقل عجل؟ عجل تو 10 11 12 وصل هكاك معناها حاجة عادية معناها سويس كيما هذا هاك، سويس عادي ب 11 12 مليون. فما trois baies، فما كيلار، فما هذاك اللي يبدا فيه اكثر هبره، trois baies والكيلار، فهمت؟ حتى فيه الهبره راه مش ما فيهوش، mais كيما نقولوا الاخر غالي برشا، فهمت؟ يوصل تو 15 17 مليون العجل، فهمت؟ مش كي هذا 12 مليون هاك، فهمت؟ هذا سويس وراسه سويس يبدا هاك. بالنسبة للبقري زاده مش اي واحد ناخذ من عنده البقري، ساعات تلقى اللحمة غامقه برشا. فما عباد رامي ألف ويحط لك مثلا بقرة يذبحها بالدرقه ويحطها على ال comptoir يبدا يبيع، فهمت؟ مش كيف هكا نحن طول المنتج المستهلك معناها ذكر من غير ما تكسر راسك، فهمت؟ فما عباد يعلق لك ذكرك يخدم لك الداخل خدمة اخرى حاجة اخرى، فهمت؟ كل واحد كيفاش يبيع. يقول لك الغشه يخدم لك ولا يمد لك من تاع البقري واحد كل شيء. في البقري يقول لك فما برشا غشه في البقري. اي فما شكون يذبح بقرة تو مثلا ما عرفش انا في اي بلاصة اخرى ويجيب فصلها معناها يخدمها هابره على ال comptoir، فهمت؟ هذاك علاش. اما الاكثرية احنا نذبحوا كي نعجل عجيل صغرون شوية علوش ما نغشوش بيه العباد، علوش علوش وبرشني برش، مش نقولوا برشني معناها ب50 علوش ب50 دينار ويطلع برشني في الاخر. معروفة هي فحص راي باللحمه الباهيه الحم. ومن تجربتك انت تعلمت معناتها القصان كل شيء، قصان، تفصيل كويسة، تفصيل كل شيء، côte، filet، برشا حاجات. تمشي للرحبه تشوف؟ والرحبه ما نمشيش انا للرحبه، الوالد ديما يمشي هو اللي يشري، فهمت، وكل شيء، انا ما نمشيش، ما حد انا في الحانوت لان كاهو ما نكذبش عليك. تعرف القصان؟ قصان يعطيك الصحة ولا جزار باهي كي يعرف يقص اللحمة من العظمة. بالطبيعة هاي قصان وبرشا حاجات، برشا حاجات كي مش تفرح بيه ال client، فهمتني؟ وبالطبيعه القصة هي الكل، مثلا فما عباد تجي تشيخ على القصة ما تشيخش على اللحم، راه والله كي تبدا كيفاش تقص لها في اللحم تشيخ تعمل زو. شو يقولوا لك نحب الهبره مثلا؟ يقول يحب الهبره، وما ريتها فحص لان يحبوا كان الجيجو، يحبوش لحمه الكتف وال côtelette، ال côtelette ما يمشوا، يحبوا ديما الجيجو، الجيجو الكلمة يقول لك نحب الجيجو راه. شكرا. الحمد لله عايشك، الحمد لله. وين سوق الفحص؟ لا باس لا باس، شد وربي. ثم هوني ما غالي شوي، ثم شوية غلاء، ثم شوية غلاء. اما الحمد لله لاباس. اول رمضان كيفاش كانت الاسوام ça va؟ هي ما تبدلتش الاسوام، باقية هي هي، باقية هي هي، باش ما نكذبوش. غالي؟ اللحم غالي. حمى؟ اللحم غالي. علوش ولا برشني؟ إيه. شنو تاخذ انت اغلبية؟ علوش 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 علوش. قداش توا علوش ياخذوا 50. 50 هوني؟ 50 50 50. قصش شوية والا لا؟ اذا مش شغل كيلو ما تعمل له شيء سيدي. رمضان نحي منه شوية للشربه، نحي منه شوية، لا، ما تلقاش. حتى 50 دينار المواطن ما يقدرش عليه. ما يقدرش عليها، ما ينجمش، ما غير بالك هو. في رمضان ماذا بيه يبان يفوح كسرته شوية بالعدل. بتبيعها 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 لازم، هو الحمد لله. الفحص هوني معروفين باللحمه الطريه. سمع على العلوش الفحص، بلاد العلوش الفحص، بلاد العلوش الفحص. علاش علوش اللحمة البنينه نتاع الفحص؟ ما هي التربة نتاع البلاد اللي ياكل منها العلوش باهيه. التربة نتاع فحص. نعم. هي اللي تخرج. تخرج الحشيش، الحشيش هذاك يسموه مرده، الحشيش هذاك معناتها يطلع في اللحم، يخرج في اللحم باهي. فهمت؟ حاجة طبيعية. حاجة طبيعية وحاجه خلق الله. يقول لك العلوش البلدي، يقول لك العلوش البلدي ابن من الغربي ولا؟ والله presque بعض، مش صحيح. العربي فيه الشحم والتبار ما بلا من غير شحم. تبار عاد التبار عبارة بقري، فهمت؟ اللحم نتاعو ما فيش شحم، والعربي فيه شحم. واما العلوش التونسي ديما يقعد بنين. ما يبقى ديما هو اعز حاجة. وعلوش اخر مش كيما. مش كيف كيف، لا. ما يعني حكيت لك انا الناكله اللي كل علوش مش كيف كيف، كل بلاد والمناخ نتاعها والطقس والقوه نتاع الحشيش نتاعها. نحن عندنا حشيش كي ياكلوا العلوش نصلي على النبي يجي حاجة خلق الله، وينفع حتى بالبدن، يجي مرجم وينفع البدن وينفع هو ينفع. الاخر لا، عبارة كان تاكل بلاستيك حاجة مش. تحط اللحمة العلوش كي يبدا بنين تشم الريحة دوب ما تحط. بالطبيعة تشم ريحته من برا، المرميت هذا بتغلي تشم الريحة نتاعو. هذاك العلوش راهو ظاهره، ما والاخر ما تدخلش راسه في المرميته ما يشم شيء. في دار واحدة، نسكن في دار واحدة، منها نطيب فيها منها ناكل فيها. عندي 5 بنات لا يخدموا لا قاريين لا عاملين حتى شيء. عندي 2 ولاد ملوحين في الحبس، تو عندهم قديش؟ كيفاه عاود لي؟ ولاد 2 ولاد في الحبس، عاملين عركة حاطين تو عامين في الحبس مربوطين، لا عندي شيء. كلاوية توجع فيا، كلاوية مثلا هذه عاملة عملية عليها، هذه ما نجمش بها توجع فيا. انت كان معاك 2 ولاد في عركة دخلوا الحبس. اي. كيفاش عايشه انت تو؟ عايشه في دار واحدة نطيب فيها. وحدك؟ وحده، لا معاي راجل. معاك راجل؟ اي. عندكم شهرية؟ مع شهرية 200 نتاع عصابة على روح. منها ضو ومنها ميم، نيت عمي ما فيهاش. ما شو نقول لك، ما عنديش، مش نكذب عليك. ما عطونيش شهري. قالوا لي عندك اكل معناها الكرني. عندك كرني ابيض؟ لا لا، كرني اصفر عندك. اي. حبوش يعطوني. علاه ما حبوش يعطوني معناه؟ انت ولادك تزورهم ولا ما تزورهمش؟ نزورهم. وين؟ في صواف. ما نمشي لهم. نزلهم القفه. نزلهم القفه ونمشي. ساعات نلقى يعطوني ولاد الحلال، ساعات ما كان دبرت مشيت، ما دبرتش هاني قيعت. قداش عمارهم؟ واحد عمره 30 سنة، واحد 20 25 سنة. اي. في عركة قلت لي وقتها قداش عندها العركه؟ وين صارت عندها عام. ولاد في بعضهم. ولاد في بعضهم تعاركوا، اي ولاد في بعضهم تعاركوا. تحكموا هما وتحكموا. مازال ما تحكموش، مازال ما وصلوش العام. ولدي عنده 9 شهور من العيد الكبير الصغير. ما جريت ومن قعدت من وحدي ما نجمش. راجلي عنده ساق وتجح فيه، يردي مريض معناتها. مريض ساق، ما نجمش بها ساق، ما نجمش يمشي به. بنات عمي في دار والله كنت تمشي تشوفي حالتي طايحة عليا حيط بنيتها هكا طايحة لوط، الدنيا كلها طايحة لوط، طيبة كاكا ونش مش نعم على قدها معناها، فهمتي؟ ما عندي 5 بنات مش قارين، لازم المعمل يقولوا لي لا بلاش 5 بنات، اي بلاش قرايه معناها ما نطببوهمش. معناتها ما قراوش، معناتها كيفاش عاملين، كيفاش عايشين؟ عايشين معاك في الدار؟ عايشين معايا في الدار 5 بنات، اي زوز ولاد في الحبس، اي. كيفاش عايشه؟ تخدم؟ مانيش نخدم اني، بايم كان هندز برويتها وانا ورجله وجعات يهز يلم كاك للعبيد. لا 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 مش بلاستيك معناها، اي يهز هكاك يهزها يعطيك الصح. ما شو نقول، يوم ويوم اللي يصوروا معناها هذاك نصرفوا بهم هكا. هو شنو طالبه انت؟ ني طالبه تبنوا لي دوير كاش عملتوا الرب، وكلاويا مش يرقدوني بعد العيد، عندي الحجر في الكلاو. ما عنديش، لا عندي كرن الاصفر هذاك نتاع سنة راه، فهمت تاع سنة. اي ما قلت لك والراجل ياخذ في 250 من هذا ومن واحد. والله كان تمشي تشوفي الدار تقولي المراة هذه مسكينه عندها حق، تطلعي لي تشوفي الدار. شبيها الدار؟ تتنقبط من فوق من المطر، ما عادش فيها بين حيط هكا، بني حيط هكا. كنت تمشي تشوفي الحال تقولي هذه تكذب ولا لا. انت توا معناتها في الدواء ولا في الدار ولا في صغارك، معناتها فيش تخمم؟ نخمم في بني ولي بنيتي حالة تحليل الدنيا. وليداتك ديما تخمم على وليداتك؟ ونخمم على ولادي اكثر، وليداتي ديما اكثر، هم ديما وليداتي اكثر. الحب ذاك مشيت لك نهار يبوس فيا من البلار، يبوس فيك من البلار وحشك. اي يبوس فيا من البلار. ني يحب وليداتي يروحوا على الاقل يعاونوني هم. شكون يعاونوا؟ يعاونوك، يخدموا يعاونوني يعطيك الصح. هذاك اش نحب اني بنيت عم. ان شاء الله يخرجوا. عايشك يرحمك. خاطر نعرفوا انه اللي عنده شكون في الحبس تكلف لك القفه مش بالساهل. كل واحد وقفته معناها، فهمتي؟ زقفف معناتها. فانا ولاد الحلال يعطوني معناها وفرد حبسهم، وكل واحد يعطيني معناها كي جاي ماشي كل واحد ولاد الحلال ياسر يعطيني 30,000 20,000 اصحاب اي اصحاب باش نمشي نعمل نهز القفه ونمشي. اي باش نهز ونمشي. شنو حالتهم؟ شو يقولوا؟ حال ضعف ولا حال. قال اليوم ناكل في المرار والدفله في وسط الحبس، حتى الماكلة مش باهي. اي مش باهي الحال، الماكلة مش باهيه معناها. تعلموا درس اكيد. اي تعلموا درس بالكدا. قال لي ما عادش الله غالب عملوها عملوا غش وواحد وعركه يعطيك الصحة يا كانوش متصور. اي هكاك يعطيك الصحة. اي انت توا ماذا بيك اللي يشوفك ولا يتفرج فيك يعاونك؟ يعاونني يعطيك الصحة، كريني يعاون كريني. اي اش باش نعمل بنيتي؟ يعاونك على الظروف، على الظروف وعلى البيت كيفاش طايحة وعلى الدنيا كل حالتها ترث. وين هذا؟ هاي المطلع السمش الخضر السم فحص البرة شوي نسكن. تبارك الله هوني في فحص فما الحوت 18500 الوراثة ارخص من الفابريكا، ريتها ارخص من الفابريكا. هاوك دور انت جمهورية تونسي لو كان تلقى السوم هذا يهز بلوش. شنو عملتوا في بحر؟ لا عندي piscine في الدار، ربي فيه في الحوت، عندي piscine في الدار. باش نقول لك عندي بحر نكذب عليك راه، اما piscine موجود. شنو الوراثة هذه؟ هذه الوراثة المربيه ب 18 دينار و500، توا التونسي ما ياكل كان في الوراثة المربيه. الورقة اللي فهمتي البحرية راهي غالية عليه ما ينجمهاش. شورو هيك هذاك الشورو فهمتي ب 10000. خذ 10000. حتى هذاك يتسمى بلوشي ب 10000 فرنك راهو فهمتي قمره ونو. شنو منه؟ وزنك ولا مازال؟ هذاك القربسي. هاي. القربسي بقداش القربسي؟ القربسي هذا كان بيعوا فيه ب 20 دينار الكيلو بالكعبة، هاك افرز الكعبة اللي تعجبك، هاك ب 20 دينار ارمق بركة. الكعبة ب 20 ولا الكيلو؟ لا نزل الكعبة، فهمتني شنو؟ رينيا من 15 حتى ل 70 دينار. والنوع. انت والنوع. والكروفات. الكروفات اما من 30 ل 40 ل 50 ل 110. انت والكبر وانت والنوعيه. السردينه اليوم ب 8 و6. السردينه. طيب يرحم بيك. السردينه ممكن عاملين اخرين مسؤولية توصل ب 15 دينار 20 دينار. خاطر ولا فيها consommation. ثم حاجة بالله، ثم حاجة توا الحكومة مش فايخه بها. تو برشا من الجزائر يجيو يهزوا في الحوت الازرق. السردينه والشورو علاش غلاه هو؟ قاعدين يهزوا فيه الجزائر، مانيش عارف لا عندهم يعني ما يسمحوا لهم مش يوردوا ويصدروا الحوت الازرق ولا لا، خاطر هذه مشكلة كبيرة راهو الحوت الازرق. عاش موجود برشا. لا خاطر الشعب التونسي عايش كان بالحوت الازرق. يحب السردينه. مش يحب ما لقاش جهد، هذاك هو لازم يعيش بالسردينه. جهده. هذاك جهده. في الواحدة باهيه السردينه، ما مش تولي صعيبة عليه. تو باش تولي السومه ما عادش باش يطيح، راه مش تبقى ديما السردينه. اللهم لك انا. في الصيف تسخن الدنيا. بين تونس والجزائر بالحوت الازرق هذه مش عارفها انا. والمرجان ب8 و6. ها؟ المرجان. الشورو بقداش؟ كيف كيف؟ كيف فرد سوق. ما اسمع ثم حاجة تو قاعدين يغفلوا في الناس وقاعدين يغفلوا في واحد في واحد هذاما وما عندناش وما عندناش ويعيطوا سيد الرئيس سيد الرئيس سيد الرئيس، بس هذا كله غلط. فهمت؟ الناس ما عندهاش فلوس، ياخذوا في شهرية صغيرة 600 700 ومليون ومليون و200 ومليون و500، شو باش يعمل؟ c'est normal اي حاجة يشوفها غالي. هذيك ب 20000 غالي ولا 18500 غالية. بعد ياخذ يخدم في النهار ب 20 دينار و 30 دينار ويحب ياكل الحوت ويحب ياكل اللحم ويجي يعيط يا سيد الرئيس. المقدرة الشرائية نتاع المواطن أثرت على خاطر شهرية شوي. نجيبه فارغ ويعيط بالكذب. ماهوش فاهم. أنا والله ساعات عليه مش فاهم، ما يقدرش يقضي. هي ضعيفة. لازم يطالب بحقه، كان يطالب ما يجيش يقول هاي غالي هاي غالي هاي غالي. شوف فيا انا كنت شريتها انا. فهمت؟ التاجر ما يبيع. لو برشا من الناس ماشي في بالهم اللي احنا نصوروا بالفلوس بالسردينه جاي من العجب، وهي غالية كيما كما نصوروا فيها شيء. عذاب والله عذاب. فهمت كيفاش؟ ما تجيب الحوت ما تجيب. حتى المواطن ماهوش داري برشا حاجات. انه هو التاجر. فلوس ما عندوش، ويقول لك غالية غالية غالية، والناس كنت تتباكى. الحوت هذا منين؟ الحوت هذا منين؟ من تونس. منين؟ من قليبيا، من قابس. قليبيا قابس طبلبة كلهم. الحوات هو بيدو لاقي برشا صعوبات انه هو يلزم يكون عنده فلوس باش يمشي يجيب ويجي transport. والله يا خديت زوز 4 طيور، زوز تريليا وزوز chevrettes، 1,360,000. هاي 1,360,000. انت جيت طيشتهم غاديك ليش تحب تصور فيه؟ 40000 50000 ويبقى لك كيلو تاكل كف. ولا كنت 3 semaines تعدوا خليت 700 دينار جرتها السردينه وزرتها الشور. الاسواق بنيت عمي غالية، طمسون ب 5000 وب 4000 وفلفل ب 3000، طماطم ب 2500. شبيك الزوالي معناتها يقعد التالي. مالا شنو حتلاقي نص مليون تو ما يخلطش في تونس ولا ما يخلط. ها بتقضي تو انت وشوفي، اقضي وشوفي. ساشيات. اللحم 60000، ها راس علوش ب 35 وب 30، باكو كرعين يتكلف ب 4000 فرنك، باكو نتاع كرعين اللي كنا ناخذوا فيه ب 700 فرنك، هاي اربع كعبات هذاك يتكلف ب 4000 فرنك وب 6000 فرنك، تشوشيت وشريان وواحد. تو الراجل شوش زوز روس شوتي شوشتهم برك ب 8000 فرنك. هاي مش حاضرين. هاتي شريان لا ب 8000. هي وين ماشي بنيت عم؟ تو في رمضان ماذا بيك حاجة هكا شوية على يا اخي هو كل يوم اخي تو السوق هو موجود كل يوم راه، فهمتي؟ اما الفلوس بنيت عمي الامكانيات ولا عيله راه، وش بك خاصة اللي عنده عيله راه تو راس ورويس يمكن يتعدى، اما اللي عنده. ستة عندي في العائلة. ستة؟ عندي ستة. انت وامهم واربع صغار؟ واربعة، لا ما زوز صغاري واختي وخويا يعيشوا معي. معاك اخو؟ هاي. عندكم؟ هاي فرد كلنا مع بعض. هاي ايش بيك بنيت عمي؟ ستة ايش باش يصرف؟ تراه تيم الخبز بركة يضرب في ثلاثة باكيت. هاي شنو؟ خبز كل يوم ب5000. تخدم عندك retraite؟ انا تابع شؤون دينية، تابع شؤون دينية، خذيت ال retraite هاي. متقاعد شهرية؟ وزارة وزارة على الاخر. به المتقاعد ديما بصفة عامة يقول لك الشهرية راهي تبدا ضعيفة. اي ثم متقاعد بنيت عمي ياخذ في 2 ملايين وفي 1.5 مليون رو. ها ما ياخذوهمش موجودين. هذا ما اعطيتك في الوسط، ما طلعناش الفوق جملة واحدة، صحيح ولا لا؟ هاي خلي اللي ياخذ 500 و600 الف باش يعيشوه، شكون باش يعيش به؟ عازب ما يعيش به، يتكيف بها وحاشاك ويمشي يشرب بها ولا يشيش ولا شي يعمل. هذا عذيت الدنيا غالية بنيت عمي رو. يلزم معناتها لك حسب كلامك انت الشهرية يلزمها اكثر من مليون. اكثر من مليون. لا كاري لا. هذا مليون قال نتاع زوالي يرحم بايك. الكاري عاد جينا الكرا يرحم بايك، فكرتينا بالكرا. الكرا المزمر اقل واحد يضرب ب 400,000 350,000 الكرا هذا. زوز بيوت حاشاك وتواليت وكوجينه صغيرة ب 400,000. لا هذا شكون باش يخلط عليه بنيت عمي؟ وتلقي زوز وثلاثة يقروا. هاي نقصت شوية الاسوام على اول رمضان؟ لا ولا شيء والله، اذا طلعت والله تو هذا السوق الثالث في رمضان الا كاسح اكسح من زوز السواق اللي تعدي. وانا عايشين يوميا في البلاد ونشوف وناكل ونشرب. احنا بعد النص تو معناتها تقول 17 يوم، ها عندنا 17 يوم. هاك تشوفي بنيت عم، ما نكذبش عليك، الزوالي ماكل بيه مسقي ولا ماكل بيه مسقي قسما بالله. ولا هاك تشوفي بنيت عم. وجاي عيد. وجاي عيد وهاتي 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 وهاتي. ايش بيك؟ ايش باش يزازيه بنيت عم؟ ما عندناش شكون يدخل في البنان. الروس الصحاح اللي دخلوا في البنان في الحبس، اللي كانوا يدخلوا في البنان ويمشوا للاكوادور ويجيبوا ويخضروا كل شيء. 3800 باش يدوخ الراجل مسكين، كعبه بنان ب 3800، ها باش يدوخ من بكري ويمطك في شواربه يعمل لي هك. وا والله كلها تاكل في الحوت. عسي عليك ما يبقى حاجة وعسي اللحم، والله تذبح وتروح العباد كلها ترقي. الناس يحبوا اكل ال buzz، فهمتني؟ هاي كاميرا تصور خوي الغلاء. انا غلاء فما قناعه، كان اعطاك ربي القناعة سي انت ربحت كل شيء، وربي معاكم وانتم الاولى ربي يعاونكم. سوامات كل بورصة، احنا الحوت راهو الحوت بورصة. كل بورصة يطلع ويهبط هو معناتها ثم نو ثم قمره ثم طيب هو لا 200. ما ثماش ثياب، اللغة نتاع ثياب كما قال لك، ثم القمره والنو يغلى فيها الحوت والبحاره ما يسرحوش، فهمت؟ ينقص الحوت وباش الحوت والحوت بالدلالة ثم نقص في الحوت زاد شوية. الشورو اللي هو نقولوا احنا الشعب، حوت الشعب ولا السردينه. 7600. هي اكثر حاجة يقبلوا عليها. والله ما انا قلت لك انا ينجم كيما نجموا نبيعوه ب 3000 وب 4000 كيما نجموا نبيعوه ب 10000. يعني الاسوامات نتاع الحوت يتحكم فيها الطقس، يتحكم فيها فهمتي الاكثرية. فلاحة البحر، احنا نقولوا فلاحة بحر. البحر اسمعني، البحر ثم نقص زاد راهو في نقص راهو في البحر زاد راهو، فهمتي؟ ما عادش توا يدخل فهمتي بالنهارين وبثلاث ايام يجيب كمشه نتاع حوت كيف هكا نبدو نتزايدوا عليها، فهمت كيفاش؟ نتاع 3000 يولي ب 10000 فرنك. نقصت الانواع ونقصت الانواع وكثرت فيها اليدين، فهمت؟ هاي. شكرا. 4000 4000 وجديد يا 4000 الحمراء. شنو ال 4000؟ مرجان ب 4000. مرجان ب 4000. ايوه، عندي مرجان ب 8 و6، عندي تريليا ب 8. تريليا هذه؟ تريليا اقل تريليا تو ب 24 و800 اقل تريليا. خاطر يكثر استعمالها. يكثر استعمالها في رمضان وشربها ماك تعرف منه زاد اسوامات وضرب نو ورجع اليوم برك التياب باش يرجع اليوم. الجمعة اللي فاتت الحوت رخيص صحيح موجود، تياب بصل الحوت رخيص. الجمعة كيلو سردينه ب 8 و6 غالية. والبحر 6 السردينه. البحارة يعلم بهم ربي زاد غادي عملوا لهم GPS جديدة ما خلوهمش يصطادوا وكذا. فما بلايص يخلوهم يصطادوا فيها وفما بلايص اللي فيها الحوت ما يخلوهمش. ضروهم ياسر، فما ربي ضرهم، تو يصب ترانت مازوت مش لعب. البحار هو بيدو مضر زاد يصب ترانت مازوت وما يجيبش كفاية اللي يمشي يجيبها. خاطر فما بلايص ممنوع عليه يمشي يدخل لها. عملوا لهم appareil GPS، هذه يلزمك اقل حاجة يشدوك مثال. تصطاد فيها خطيه وفيها حبس زاد. يحافظوا على الثروة هم. على الثروة شنو هي؟ الثروة مش قاعدين كان جوج مثال يستحفظوا عليها، استحفظوا عليها من قبل الثروة. فما العين ترى وعين ما تراش، ناس خلوها تصطاد والناس ما يخلوهمش، ناس فما. وهذا كله هي مربوطة ببعضها، ياثر على سوم الحوت والكل. حوت زوالي السردينه ولا ب 8000 ب 10000 فرنك ب 8000 بيع فيها ب 8 و6 والله ما فيها شيء هكاك، حتى ديكور على النصب. والوراثه ب 22 22 و 800 قاعدة تخدم ب 21. بوري مستورد 14 ب 14 و 6. شكرا. البنان بقد 18000 اختي، ب 18 حتى في بلايص اخرى اكثر من اكثر. ما عندناش شكون يدخل في البنان. الروس الصحاح اللي دخلوا في البنان في الحبس، اللي كانوا يدخلوا في البنان ويمشوا للاكوادور ويجيبوا ويخضروا كل شيء. 3800 كعبه بنان ب 3800، الراجل هاو باش يدوخ، صب عليك الماء ها باش يدوخ الراجل مسكين. كعبه بنان ب 3800 ها باش يدوخ من بكري ويمطك في شواربه يعمل لي هك. يا قسم على ربي وكاهو، ما لقينا ما نخدموا. انا شفت بالبنان ما فماش غله راهو تو اختي، راه يطلبوا ياخذوا رغم ياخذ كعبه هاك تشوف، باش ياخذ كعبه كعبتي شاو، فهمتني؟ كما قال لك هاو طفل صغير اللي يبدا عنده طالب بالبنان. اما راهو البنان بصراحة نحكي معك بصدق، فهمتني؟ ب 10000 ب 12000 شاريه المواطن يشتريه، فهمتني؟ اما ب 7000 ب 8000 ما لا اللي باش يجيب يخلص ولا اللي باش يبيع يخلص، فهمتني؟ ب 10 ب 12000 يقبلوا، خاطر علاش تو هو ال fraise ب 8500 مسعر في marché بير القصعه ب 8500، كعبه بنان تو ما تخلطش في شهر رمضان، علاش؟ انا ما عندناش بنان، ها الناس الكل تجيب، الجزائر هاي فيها البنان، ليبيا هاي فيها البنان، فهمتني؟ الدول الكل فيها البنان، علاش تونس ليه؟ ما فهمتش انا. هذا اللي خلى فما نقص في البلاد وتوصل السلعة، يعني ما توصل لهني. نحن تو قاعدين ناكلوا مع الجزائر في البنان وناكلوا مع ليبيا في البنان، ما توصل لهني السلعة كان يعني ما يوصلها كيما بالريق الناجح باش يوصلها، بالحاكم كل شيء نوصلها غالية، فهمتني؟ ياخذها كما نقولوا نحن من غادي بسوم يوصلها لك لهنا ال triple ولا ال double، فهمتني؟ عنده كياس وعنده ناس تخدم. رغم غالي لكن فما توانسة يحبوا الحاجة على البنان، يقول لك غالي غالي لكن فما اقبال يقبلوا عليه. حب الشعب البنان، اكثر شعب يحب البنان هو التوانسة. ورينا نحن وقت اللي البنان ولا ب 7000 ومطيش في الكياس وجا وكذا، ما تبقى حتى كعبه، الناس الكل تخدم والناس الكل يعني تاكل في البنان تاكل، فهمتني؟ تو في رمضان وتو ناقصه التبديل نتاع غله، تو ناقصه الغلة ما فماش، فهمتني؟ يحب ياكل كعبه بنان. يقول لك حتى التومسون ب 4000. تومسون ب 4000 و marché بير القصعه، على فكرة marché بير القصعه الناس تتشكى. انا تو عندي شهر مانيش نخدم، انا نخدم في شوي بنان، عندي شهر ما نهبطش لل marché، اما تتشكى للمواطنين، قال لك ما فماش سلعه في ال marché، ما فماش سلعه. يجيبوا لهم في السقاطه ب 2500، ما هو مسعر، ما كنت سعرت بالتومسون سعرت كذا كذا كذا، فهمتني؟ نجيبوا لك السقاطه لل marché، والسلعه الباهيه تتباع في منزل بوزلف. التومسون يوصل حتى ب 3 و5 وب 4000 بالجملة في منزل بوزلف، فهمتني؟ يعني لا سبيل اليه، ان شاء الله ربي يجرع عصر. ان شاء الله. ان شاء الله ربي معكم. انت اخترت تبيع البنان وال fraise انت باش ما تمشيش لل marché؟ انا تو اختي باش ما نمشيش لل marché، ما فماش سلعه، علاش ماشي له انا ال marché؟ اول حاجة باش نمشي ناخذ سقاط، نولي نخدم شوي بنان، نبيع كردونه بنان والسلام عليكم. حاجة نظيفة كالمواطن. حاجة نظيفة صحيح غالية اما هانو تتباع وكهو، فهمتني؟ شكرا. ربي معكم عايش. كيما تشايب وخلالي حشاك 9 بنات وولد. 9 بنات. وكبر. 10 صغار ما شاء الله. عرس ومصلي على النبي. بالحق انا نحول ال carnet. عندك carnet ابيض؟ كان عندي carnet ابيض تو 260. شايب، اي من مات الشايب ناخذ فيه ال carnet. كي مات الشايب وخلالي حشاك 9 بنات وولد. 9 بنات وكبر 10 صغار ما شاء الله. عرس ومصلي على النبي. 10 صغار كيفاش ربيتهم؟ ربيتهم 9 بنات ووليد. الخدمة نخدم في السواق. كيفاش ربيتهم انت وراجلك؟ انا وراجلي نخدموا معناتها نخدموا في الديار، في السواق، نخدم في الفلاحة، كل شيء. كل شيء خدمته، فلاحة، سواني. نخدموا في كل شيء وربيناهم وكبرنا. كبرتوهم بشوي بشوي. كبرناهم والله، كنا نعيشوا 10 ورقاب، دار واحدة نعيشوا فيها وبيت واحد، وبشوي بشوي نبنوا، بشوي بنينا بيتات. كبرت البنيات وخدموا في المعامل وعاونوني شوي. كي عرسوا البنويت قعدت انا في الدار، عندي معايا بنية وليدي مريض حشك عنده فقرات ما يخدمش. وليد برك على 9 بنات. على 9 بنات. قداش عمره تو ولدك؟ لا تو مصلي يعني بيقرب له 40 عام، لا يخدم لا يقدم. هو صغير مريض؟ مريض من هو صغير، من هبط ما كرش. هي ديما نعدوا عليه، ديما نعدوا عليه ديما في السبيطار، ما خلوني يمشي عنده فقرات. هكا واش مش نحكي لك. تحت السر حالتنا حليل، نحونا الكرنيات والشيري وخلونا ربنا ما خلقتنا. علينا حولك الشر. قالوا لي عندك بنتك تخدم في المعمل، تو بنتي تخدم في المعمل تخلص فيها قد 500 600، مش تتعدي علي انا ناخذ الدوي، مش تصرف عليا، مش تخلص الماء والضوء، مش تولي ما عندهم تولي حتى شيء. اما الفحص راهو تحت الصفر. هاني نقول لك الزوال مشي في العفس. قلت ربيت 9 معناتها 9 بنات وطفل، معناتها 10 صغار، ما حسيتش كما حسيت تو. ما حسيتش كما حسيت تو. قبل نخدم ونهد بصحتي ونمشي ونجيب ونكركر ونخدم فيهم ونوكل فيهم، تو ما عادش كبرت. فيهم مع بعض. على دوايه، على عوينات، هذه راكبه عدسة وهذه حاشاك معبي بالماء. هذا تعب معناتها اثر عليك من بعد. برد ذاك تعب في الشتاء في الصيف، كل شيء كل شيء. الصغار ما شاء الله. انا قلت لهم نحاولوا، ما خليت حتى مشيت حتى القسم الرئيس، خليت الوالي، خليت زغوان، ما خليت الدنيا كل حقه. بس حقه انا ال carnet، قلت لهم على الاقل اعطوني ال carnet، اعطوني شهري، اعطوني carnet. اي مش نعمل العملية، ما لقيتش باش نعملها. عملية؟ اي باش نعمل عملية على عين فيه الماء معبي بالماء، تو هذه تخاخه هكا. قداش عمرك انت ميم؟ عمري 75. بنات ان شاء الله. الحمد لله. 70 سنة. الحمد لله 75 وهاني ندبي ولاباس والحمد لله. اما انا على الدوي على ال carnet، كانت الشيريه نعاون فك البنية، ناخذ الدواء نعدي نعوانتي لاباس. تو بنيتي حبست، بس لقيت لا باش نعدي العوينات لا باش ناخذ الدواء. انا عرس عندي 30 سنة انا وياها، ما صارش معنا حتى مشكلة خلاص. 30 سنة. 30 سنة ما عرس. ما تعاركتوش. انا وياها ما تعاركوش، وهي بنت عمي مش بعيد علي، يعني ربي يفضلها لي، انا طيبة وباهيه معايا وانا مش مقصر زاد، انا راني قايم بالواجب زاد، مش مقصر معاها حتى في شيء، داري واموري باهيه من شوية من انت ديما تقول راهو نوفر انا ماديا كل شيء. الحياة هذه شوف راهو ابدا اذا عندك العنصر المادي يعمل لك استقلال العائلة، راهو استقلال عائلة. الاستقرار في العائلة هو العنصر المادي، المادي، امي باللي تقدر، باللي تقدر، واذا تلقى مراة صالحه، مراة طيبة وتقف معاك، تقف معاك، راك تعيش لاباس عليك، راك تعيش لاباس عليك. كيفاش تقف معاك؟ ما انا طيبة، تتصرف معاك، تعاونك، تعاونك في الدار، مثلا في القضية تنجم تنقص، تنجم برشا حاجات، فهمتها، توفر، تنقص عليك، انت تعبك، تروح زادك تروح من الخدمة تعب، تفرح بيك، مش تكش عليك ولا تعمل لك لا، لا. باللي جاب ربي تعيش انت وياه، يعني ما هو جيل قبل مش كيما جيل تو راهو. نتمنوا ان البلاد تصلح ويصلح حالها. وجيل تو ناقص معناتها الصبر. نعم ناقص شوي صبر الحقيقة، وان شاء الله ربي يصلح حال امه محمد، وان شاء الله ربي يصلح شباب الامة، وان شاء الله تونس يلا بخير. عائلة قايم بها ومش نقول لك راهو لاباس ومستورين والحمد لله. وحتى شوية بشوية شوية بشوية، يعني الانسان يمشي على قد خطاه. عندي 20 نصرف على 20، عندي 30 عندي اكثر شوي نصرف اكثر شوي، يعني الاسواق كلها في تمشي اسواق اخرى انت ولا كان نمشي التستور نهار الجمعة، تستور الفحص هذا، نمشي البوراده نهار الاحد، فهمتني، نهار السبت هو الفحص لهنا، 4 5 اسواق يعني، مش غالي والله، لا هي غالي والله. اخر السوق طل اخر السوق مع نص نهار، شوف الاسواق تيح الاسواق، تيح الاسواق، تيح فما 40 50% تيح في الاسعار نص نهار. ماضي ساعة تطيح ممكن 50% ولا 60% تطيح الاسعار. يعني اي واحد يجيب 20000 30000 نجم يقضي قضية كاملة ويروح. ينجم اول السوق الصباح راه تلقاه بالاسوام بتباع غالية شوي، امي بعد نص نهار ماضي ساعة ارجع، يعني اي مواطن ما تلقاش سلعه باهيه ساعات يقول متوسطه. اي انا كي نلقى حاجتي، انا نلقى حاجتي، يعني علاش باش نلوج على حاجة غالية برشا؟ كي نلقى طماطم بدينار نلقاها 1500 خير من 2000، نفس الطماطم راهي هي فهمت. مش مضروبة مش مضروب، مش مضروبة، تنجم تعمل طله للسوق تشوف. انا ما شاء الله يعني في متناول الجميع. انت ديما تقول معناتها الفحص راهي سوقها من احسن الاسواق. ما فما فحص، ما فما راه عندك الفحص وعندك الجديد، سوق الجديد نهار الاحد، وعندك الفحص ما فما. هذا ما شاء الله عليه، ما شاء الله سوق ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله ربي يصلح حالنا وبحال البلاد، وان شاء الله تونس بخير ان شاء الله. شهر فضيل هذايا ان شاء الله ربي يصلح حنا ان شاء الله ربي يحننا على بعضنا، وان شاء الله ربي يحببنا في بعضنا، وان شاء الله يتعدى خير على تونس، وان شاء الله نحبوا الامن والامان في بلادنا ان شاء الله، ويلزمنا نتكتلوا على بلادنا ونصبروا على بلادنا ونصبروا عليها، يلزمنا نصبروا. اذا مش نخزر نصبروا هاك تشوف حتى في جيراننا في تونس راهو اللي ما يذكرش معناها فضل ربي والفضل ثم فضل البلاد هذه، ولا ناكر الجميع، ناكر الجميع. وانت في وسط في العائلة عندك صغار؟ عندي والفضل ربي مش يعني الحمد لله في رغد العيش يا ربي دوم علينا. نعم وليدات؟ عندي استاذ وعندي واحد، إن شاء الله. عندي ingénieur. ان شاء الله. الحمد لله. ربيت الصغار وكل تو صعبت شوية. هي صعبت، انا ماني انا تو عمري 60 سنة يعني. ايه انت كخبرة. عندي 40 سنة نخدم يا رب. 40 سنة. 40 سنة خدمة الحمد لله. انت تقول انت الخدمة وتوفر انت الاولاد. انا يجيبني هاني عمري 60 ونخدم، يجيبني ندخل لهم ما نخليهمش مخصوصين. نحاول باش نخدم نجتهد، هلا هم ما نخليهمش مخصوصين يعني، انا حسب امكانياتي والحمد لله. انا عندي ingénieur بنيه، وعندي استاذه تقري l'anglais. شنو السر اللي باش يتكون به صغارك ولا باش تربيهم ولا باش تكبرهم ويوصلوا؟ هو كل واحد هو نعمه من عند ربي، لكن فما قبل كيما تو 20 سنة و 30 سنة التالي راهو مش كيما تو. قبل كانت الاسعار في معناها كانت اقل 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 برشا برشا، ب 600 700 الف تعيش، راهو تو حتى مليون ونص راهو عنده عائلة وكاري منهم، هاي توفر لهم. تو معناها تبدلت المعطيات، وبدل حتى من الثورة تبدلت المعطيات، فهمتها؟ وان شاء الله احنا نتمناو الخير للبلاد، وان شاء الله ربي يصلح الحال، وان شاء الله زاد تبدا العائلة متفاهمه في بعضها. ما نكذبش عليك، صله الرحم تقعد موجودة. والله الحمد لله صله الرحم موجودة، عندي عائلتي، عندي زوجتي، انا وياها عايش في علاقة طيبة، انا وياها عندك صغيرات، وفي رب في معناها والله في رغد العيش، واحد مش يكذب يا ربي لك الحمد ربي تمام. شحوال السوق؟ والله لاباس بالنسبة لسوق الفحص، من فم افضل ما فهم. الطماطم ب 2000 فرنك، خدت طلعت شوية، كانت بدينار قبل الجمعة اللي فاتت، كانت دينار، تو طلعت شوية بدينار في السوق اللي فات. السوق هذا ولات ب 2000 يمكن، خاطر يعني نقصت الكمية، خاطر هي باكورات مش دينار البطاطا والخضره جويده كلها يعني موجودة. دينار البطاطا اليوم بدينار، عملت لها طول في السوق تلقى تعريفه بدينار، بطاطا بيضاء وخشينه وبالكدا بالكدا، شوية الغالة برك، خاطر كي نقصت شوية الغالة. تومسون ب 2000 فرنك، البرتقال الحلو ب 2500، واكل الخضرة الجلبانه ب 5000، الباهي ب 5000 فرنك، يعني في مع غير ما نرغي ونبكي. اذا باهيه ب 5000 خاطر موجودة اكثر من 5000، هي ب 6000، فما ب 3 و5، او فما موجودة في السوق 3500 جلبانه، القناريه ب 2000 فرنك، فما ب 1500، يعني مش حاجة، مش علاش انت تحب تاخذ حاجة اقل اصغر؟ الاسوام الكل موجود، الاسوام في المتناول، في المتناول الناس كلها، يعني من غير واحد يبدا يرغي ويشكي. وتو انا تشوف حتى تونس برشا ديما غالى المعيشة، حاجة بركة في تونس ان شاء الله ربي يصلح حالنا، هي ان المشكلة هي اللحم، مشكلة اللحم. لو كانت الدولة معناها تتدخل في هذه شركة اللحوم، أو الدولة تشوف حل يتنقص من حكاية اللحم، خاطر ماهوش في متناول الناس اللي عندها، يعني اللي عنده مال ينجم يشري، أما الناس البسطاء كما الطبقة الوسطى أو الطبقة الضعيفة، يعني هذا يعني ما يقدرش باش يشري كيلو اللحم علاش ب 55000 ب 60 دينار، يعني الكيلو ب 55 و 60 دينار، ولي العباد مسكت تتلز، يعني باش ياخذوا الأغلبية ياخذوا طرف الدجاج، مع هذا الكل حتى الدجاج راهو غالي، تو فروج الدجاج يعني يعمل 20 دينار. واللي في حلوش يعني الحالة القدرة الشرائية في تونس معناها ولات ان شاء الله تعبه. احنا نراو في الدولة ذي ان شاء الله، والمسؤولين القائمين على البلاد، وان شاء الله الدولة تراو بعين الرحمة على المواطنين، وان شاء الله هي راي تنجم تعيش. انت راو انسان كل حد يمشي على قد قياسه. معناتها انت تشوف معناتها صحيح الاسوام غالية، اما انت بس تمشي على قد جيبك. انا عندي انا 20 نصرف على قد 20، علاش باش ناخذ؟ ايش تجيب انت للسوق؟ انا نجيب 30 40000، انا نجيب 30. تصرف شوي شوي والحمد لله. اما شيء نحن في العطار ما يعطينا دبوزة زيت الا ما يحكم علينا ناخذوا القضية الكل. علاش؟ نجوعوا نحن يا رسول، نطيبوا بالماء. يا ربي راني صايمه، كان نكذب حاسبني. معناه وصلنا والزيت موجود ومدرق ويدرقوا فيه معناها في ديارهم، ونحن معناها ما يعطوناش. يقول لك الا ما تهز القضية كلها، انا ما عنديش اني باش نهز القضية الكل هذه الكل كاي. هذا شنو علاه الصوت نتاعي يعني علاش؟ طلوا عليك العطاره، طلوا عليهم، عملوا رقابه عليهم، راهم يبيعوا معناها من روسهم. تحل حكة الطماطم تلقاها مسوفه، تحل الحاجة معناها تلقاها ماهيش هي، والفلوس معناها ما نحكيلكش، اليوم بصوم وغدوه بصوم. عليه احنا في بلادنا راه والخير موجود، ارفقوا بينا شوي والدولة تتلهى بهم شوية، واحنا رانا ما عدناش. فما اللي ما يقدرش باش يقضي قضية كما ما نقدرش نبكي، دموعي تجري، دموعي تجري. لليوم انا مشيت حتى لل dépôt ودبابز عنده معناها هوني معمولة، انت مادام حاطط دبابز هذوك مايه ولا حتى فارغين، مو عندك انت زيت. قال لا ما عندناش، تشتري متاع العبيده هذيك، عندي 21 باش نشتري بيها. في بيت واحدة نسكن، في بيت واحدة ما عنديش. وحدك؟ ما عنديش حتى من قالت نتاع ما عنديش. شكينا احنا في الذراع ويطلوا علينا فاك الذراع، حالتنا كفنيه، حالتنا كيف لهم قداها من عام كياس يقدوا فيه، لا قدون الزيقو لا قدون، واحنا غارقين في الغرام. وكان طلي عليا الذراع هذايا، اني ماذا بيا اني هذايا نطلبها، انا راني بالحقيقة نطلب يا ربي، راني مش نكذب، ما نكذبش في بلادي، ما نكذبش على بلادي، نقول الحقيقة، نقول الشيء اللي ماهوش في بقعته باش يتصلح. هذا هو، يعملونا كياس، يعملوا مريض حتى ميت مش يجوه الناس ما يلقوا كيفاش يمشوا الحفر، خلوا هان خدمونا خدمة المرلوله مغشوشه، معناها الكرهب كيفاش يطلعوا فيها فك الحفر هذيك عملوها، اكل الدور هذيك عملوها مغشوشه ماشي هي، الوحدة تعفس فيها وتتكسر تمشي تروف، تعليه نحن في بلادنا. وانت هذاك انا يا مريضه هواني بالبرد وكان نوريك سلمت، معناها سلمت ما عادش نلقى باش نشري. عندك carnet انت؟ اي عندي carnet بتاع CNSS هذا كان ماشي، يقول لك برا اشري، ما عنديش باش نشري. ثاني دار عملتها حاجزه طرف نومرو كيما الناس، كيما الناس، واللي عنده معناها واللي عنده باني على الثالث وعلى الرابع وماشي يحوز، وماشي يحوز معناها نتاع المهندس اشترى فكاها. نتكلم هذايا وخليه يطلع الحديث هذايا وكي كذب، هاني موجودة يحاسبوني عليه، يهقوه صحيح. مازلت حتى شهادة ملكية ما عنديش فيها الشيء اللي خذيتها وريقه نتاع مقال ضوء بركة والماء، انا مازلنا او في العام هذا في العام هذا ما ثم حتى شيء. والله ما فما، هاو كان تطلعوه للذراع وكل شيء والكلام هذايا معناها، هذايا معناها ظروف صعيبة. ها؟ في الذراع مع انت وولدك هاو تعيشوا معاه؟ اي عندي ولدي الاخر مريض، ما هوش معايا، ما نجمتوش، واني حالتي مريضه معناها ما نجمتوش. هي في الوحدة في المستير بعدها اصحابه غاديك هواني باش نروح به باش نجيبه، ما يدريش على روحه ونفسيته، يحب له يمشي يعدي وكذا وش يعملوا له. ما وصلتش معناها، ما وصلتش، انا ما وصلتش، ما نجمتش. يا ريس عايشك يا ريس، يطول عمرك، راه خسرنا في الدواء، راهو الواحد 180 شهريته مش يخلص من الدواء، ونداوي بالفلوس. قلنا راه الجلطة ما تداويش، واحدة من ثلاث جلطات، ثلاث جلطات راه الدواء مش موجود، الدواء مش موجود في السبيطار، وال100,000 ما تجيبلكش باكو دواء. تينا واحدة من الناس مثلا خبرها عندها ولدها مو عندها عيال وعندها الله اعلم، الله اعلم بيه كاري والله اعلم بيه ايش باش يعطيك. انت وحدك في الدار ولا معك راجل؟ وحدي في شكون الله يرحمه، كنت حي راه هو يشري لي، راه هو يخليكش، ما يخلينيش غالي ولا رخيص، اما انا وحدي في الدار، الدواء ما نجمش نشريه، المعيشة ناكل خيطوا 200,000 باش نجيبوا المعيشة ويجيبوا الدواء نتاعك التقاعد، نتاعك التقاعد. تقاعد قديش تقاعد راجلك؟ تقاعد 200,000 ناخذ فيه، خاطر صعب مخر. مش برشا، مش برشا، شوية 200 صعب شوي. والباكو دواء شوف بقديه نتاع الجلطة ماكم تعرفوا، ومتاع الدم حشاك شحم في الدم، السكر. الدواء الكل هذا 180 دينار. باش نساسي خوليتي قداش باش يعطوا. هذا قال لك خويتي الغالب، هاك تشوفي في حالتي كيفاه، تشوفي فيا راهو شيء يمسخ. اللي هذا ليه بعائلته بنوا حتى كي يعاون ما عندوش. خو قولي لي تو بالله بشهريته عند 4 صغار ويقروا، وين في طول؟ وين مشيت؟ مين جامش هو الاول واحد حتى في خبزته وقفته. ماله؟ رخصونا في الدوية، قلنا المعيشة الياك قد ما خبز يزي، اما رخصونا في الدوية خوياني رانا تجمرنا. يبدا موجود يلزم الدواء هو ولا موجود يعطيك الصحة. ما ثماش الدوري الدوري دور السبيطار ما يعطوكش، تمشي تعدي ما ثماش، يقولوك يعطوك الورقة ويقولوك بري بنيت عمي. هاي كيفاه؟ باهي، علاه مش باهي، كل شيء فيه خير، ربي موجود ونعم بالله. مليح انت؟ لا بالله حتى شيء نتعمل. ولد الفحص. ولد الفحص. معروفة فحص بالحاجة الفلاحة الباهية الخضراء. كل شيء هاكا تشوفي من دينار. دينار البطاطا. دينار اي. فما ب2000 1500، فما كل واحد باش يحب يبيع. كل واحد قديره وقدره. كل واحد قديره وقدره، كل واحد باش شاري. فما اللي شاري دينار، فما شاري ب800، كل واحد هو شاري. هاك تشوف. نجم تقضي ب20. تقضي هاك تشوف العباد، ها كل واحد باش يحب يقضي. لا أسواق. هو شهر رمضان شهر بركة وشهر فضيل، ومازال هوني في الفحص يعطي اللي ما عندوش، ومازال اللي عنده ما يعطي اللي ما عندوش. ما عندوش كل شيء يعطي، ما يعطيش علاش ما يعطيش؟ يعطي القسم عند الله. أما المرأة الفقيرة مازال موجودة، نعطوا مش علاش ما يعطيش، كل واحد يعطيه، علاش ما يعطيش؟ ما دام يعطيه قسم عند الله. لاباس. اوكي احنا عندنا حلقوم باللوز، واللوز ماهوش منبوذ لان البقلاوه ناقصه حلاوة، وكعك الورقة عامل عركة في راس الزنقة يا اخي عطاوها طريحه بالفلق. وهذه رايحة الحليب من عند الشاب نجيب اللي ياخذ من عندي ولده يطلع له طبيب، ما تاخوش ولدك فرملي ما يخلطلوش، هذا يا primo. secundo نحن قوم بني طارق نمشي على نمارق، واذا احببنا لا نفارق، واختصاصنا بيع الحلو والزلابي والمخرق. va bene يا خوتي va bene va bene، اصحاب الهضرة خاطيني، انا راني خوك نمشي هك يا ربي يكرمني يعجبني وين نقبل نربح. لا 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 لا، هذا اخواتي الزود ومرحبا بهم، soyez bienvenus. عايشك، شحوال الفحص؟ والله nous sommes bien chez nous، مدينة طيبة وشهر كريم وشهر باهي و nous sommes bien وان شاء الله. اي فحص معروفة منطقة فلاحية فيها خيرات. اي فيها العلالش، اللحم موجود، وفيها القمح وفيها كل شيء. ومنطقة الفحص نقطة عبور تربط كامل أنحاء الجمهورية، تربط أنحاء الجمهورية. الفحص سوس عليها 90، نابل 90، الكاف 110، باجة 90، معناها في ال centre. تونس العاصمة 50، مش فضل من عند ربي. عبور انت قلتها وحدك، فحص هي منطقة عبورية ومنطقة فيها الخيرات، وزاد المنطقة هذه زاد معروفة باللحم بالخضرة بكل شيء. احنا اليوم نشوفوا فيك تبيع في الحلوى. انا حلواني من اصلي، حلواني. انا حلواني. ايش عندك؟ انا عندي حلقوم باللوز. قداش الحلقوم باللوز؟ 100 غرام 1500. شو ناخذ من اللوز معناها بالغالي، ورغم هذا خاطر عندي شعبية انا على نحسب شو يقول بشار مثلا ب 2000 و2500، خليه بنفس السوم 1500 قسما بالله. هاي والحلوى لا. كيف كلها ب 1500. هاي الحلوى البيضاء والصوابع كاكاويه بحكم معروف، ما نجمش نخلي اكثر من هيك، حشم كلها معارف يجوني، راه كلهم معارف كلهم اقارب كلهم كذا. انا نقص خويا déjà والحمد لله، الحمد لله خليها بيد ربي الحمد لله. عندك برشا في الحلوى؟ انا من 87. عام 87. حلوين ونصنع وحدي هذا. ورثتها كيف؟ لا تعلمتها. تعلمتها انت صغيرة؟ علمتها. ها؟ انت صغيرة علمتها؟ اي انا كنت انا قبل à l'époque كنت نشري من عند واحد من نابل، وقت معناها جا سوء تفاهم، bon خذيت معونات وديت مرة هاك نشري شريان كنت، بعدين كي تكشنا عملت اقامتي وحدي وبديت نخدم مرة هكا مرة هكا لين اخذت كل شيء، وتنجم تحفظ كل شيء، حب ما تعمل تعمل ما تحب، فماش حاجة صعيبة في الدنيا هذه. كيفاش تعلمتها؟ واحد. معناتها وحدك. انا التو نخدم وحدي، تو نخدم، ومش كان هذه برك، راه نخدم انا نخدم وزين قاضي، نخدم زلابه، نخدم خارق، نخدم مقروض القروان، اللي تحبي نخدم كل شيء. خبره تبارك الله من عم. لا وراضي، اسمعني، انا راضي بخدمتي، مانيش متعاقب ان نخدم بها، انا نخدم عن قناعة. وعن محبة زاده مادام كملت. وكلت بها اولادي كونت بها. ونصوم بها، هانا ناكل ونشرب وشيخين كما خلق ربي. كونت بها صغيراتك اكيد. كبرت، اصغر واحد ولادي عمره تو 40 سنة وانا راني 70، مش شوية راه. تخدم. نخدم ونحب الخدمة ونخدم. نحب الحركة. نحب، ما نجمش نقعد. انا تو في رمضان، شفت في رمضان هذا نشق الفطر ونهبط نخدم. تو كيما هذه خدمتها البارح اللي نخدم، يلزمني باش نخدم. يقول لك الحلوى شي يلزمها تكون يابسة طرية شنو؟ كل واحدة ونوح، كل واحدة كيفاش. واحدة تجي مثلا كما يقولوا تحبش تبات، والاخرى تحب تخدم على البلاصة، فهمتني؟ شنو هي الحلوى اللي يلزمها ما تباتش؟ ها؟ شنو هي الحلوى اللي ما يلزمهاش تقعد برشا؟ لا، الحلوى ما فيهاش ما تباتش، الحلوى حتى كي تخبيها المهم تغلفها في ساشيات ما تخافش، تبقى ما تخافش. خاطر الحلوى كل شيء طيب في النار، طيب للاخر، ما هوش باش يفسد، فهمت؟ خاطر كي يبدا قل من الطياب يسكر يفسد يطيش، اما هي بطبيعتها اليمه طيبة، فهمتني؟ تخبي في الساشيات وتعاود تخدم. ليش تعملها الكاكاويه؟ هذه اللوز، حلقوم باللوز. هي ناخذ اللوز، ناخذ اللوز ومن بعد نحطه في ال four ونخدم به. هاي. والكاكاويه؟ شنو؟ بالكاكاويه. الكاكاويه ونفصصها، هاي كاكاويه مثلا، هاي شفت الكاكاويه؟ هاي هذه نفصصوها كاكاويه، وهذه بالجلجلان، هذا جلجلان، هاي هذا c'est du sésame، وهذا كاكاويه. تو في رمضان اكثر حلوى ياخذوها شناي؟ حلقوم. اكثر حاجة في رمضان. مو يجي يقول لك اختي العزيزة، كل البلاد مثلا تفوتي من سوسة وانت ماشية يسموها حلوة العيد. احنا هنا نستعملوا زلابيه برشا ومخارق، ونستعملوا الحلقوم مثلا شوية حلقوم. اما انا كنت قبل سكنت وصلت على خاطر هي حتى في جابس، عام 94 سكنت في جابس ونخدم فيها في جابس، فهمني؟ حلوة العيد هيك اللي تبدا ملونة طويلة. كل شيء، فهمني؟ سكنت في المهدية 12 سنة نخدم الحلوة هذيك خدمتي، ما يقلقني شيء. لكن معناتها مشيت المهدية مشيت الجابس على خاطر خدمة؟ نقلت ولادي ونمشي نخدم. نهز عائلتك لازم وياكلوا ويشربوا ونخدموا ونعيشوا لاباس. ماك تخدم انت ولا ماكش تعمل مشاكل، انت ماشي تخدم، يا تخدم تكري دار وتخدم وتعمل حانوت وتخدم لاباس. مشيت الجابس ومشيت المهدية. الجابس سكنت في المهدية، سكنت في قليبيا، شو نقول لك، معناها درت presque partout نخدم. وين الخدمة باهيه حسيت في روحك مرتاح؟ بحث. احسن بلاصة هي الفحص. علاش قلت احسن بلاصة؟ مو يجي يقول لك هنا خاطر احنا ياكلوا، احنا عام كامل ناكلوا، فهمني؟ والفحص، الفحص راهو تو بركة في سوق الفحص، اسمعني، راهو كل شيء موجود، وسوق الفحص اعظم سوق في الجمهورية، باش نعطيك بس عليه. بعد سوق الفحص شكون يجي اغلب السوم؟ اللي يجي هو منزل تميم بحكم عند الفواكه الجافه، اما الفحص راهو سوق تاع 1,8 مليار راهو سوقنا، راه سوق ما كانش تلقى بلاصة. تو رخ، علاش رخ؟ وقعت فيه كلي كل واحد كبير يخمم في مصلحته، كل واحد يخمم في روحه، ما عادش يخمم بك الزوالي. احنا الرحبه تخدمنا، فهمني؟ الرحبه تخدمنا بالكدا، وجبدوها الرحبه، جبدوها لارواحهم. ضاع الفحص بدا يضعف، اما الفحص من اعز اسواق الجمهورية راه. يك لا الفحص باهي، والفحص بصراحة يحن خير من برشا بلايص. هي الفحص عجبتك المعاملة هوني؟ انا ولد بلاد، ولد بلاد الفحص، ولد بلاد انا. كي تتبع بالرسمي معناتها درت ورجعت. لا، وديما نمشي، حتى كي نمشي ما بقاش برشا، 6 7 8 سنين نرجع لبلادي. انا كي نجي نتبع بالرسمي مش الحجر هذاك المبني به حجر، بابي قلع فيه بالبيسه، بابا كان يقلع بالبيسه بالحجر ولا وبالماصه، شنو تقول لي؟ انا ولد بلاد، لكن الفحص مش نشكر فيها خاطر بلادي، الفحص اصلا اصيل بالحق، راهو بالحق سوق الفحص طيار على برشا سواق. شوف انت الولايات، نمشي نذكر النياب، نذكر المدينة، الطريق العام موجود، ما عندهمش حدا يدخل في الطريق العام، احنا الطريق العام مرحبا، احنا كل شيء موجود في الفحص. لا سوق الفحص، اما انا قلت لك بدا يرخ مسكين، وتو يتراجع، بحول الله ما يرجع، خاطر البحث ما يستغنى لها حد، جاي قلت لك في الوسط بالضبط، من اخر الدنيا يجوا ياخذوا البحث. شنو البحث؟ تو حاليا يمر بازمه حاليا، ضعف، مش كان الفحص كما الجمهورية ضعف. شكرا. عايش اختي، ربي معك. والله لاباس الفحص شوية برك، لو كان الخضار يرفقوا في الزواوله لاباس. حكينا على فحص، تو معروفة فحص هي منطقة فيها الفحص كبلاد باهيه كبلاد ومتوفر فيها كل شيء، الا ما جاية هي جاية ممر نتاع 9 ولايات برجولية يدخل علينا كل الولايات، كل الناس لاباس عليها، واكل واحد يلقى اللحم 60 ياخذ، يلقى ب 70 ياخذ، يلقى ب 80 ياخذ، غلوا علينا الغلاء وكاو. اما باقي لاباس كبلاد لاباس. كانت ارخص قبل في برشا حاجات. اي كانت كيما برشا بلايص. كيفاش؟ كيما برشا بلايص معناتها. اي كانت باهيه والله كانت باهيه، تو خاصة في رمضان كل شيء زاد، كل شيء زاد. في رمضان تقول انت غليت؟ اي غليت اكثر من اللازم بصراحة، لولا crise تاع المواطنين ثم ناس ما عندهاش، تو ما نحكيش على روحي يعني، الحمد لله نجم نشري وكذا، اما ثم ناس والله العظيم الدور مساكن يجي يقول لك خذ لي خبز، في شيء يأسف. قالوا هوني فحص مازالوا يعاونوا، مازالوا يعاونوا. ثم العين لا موجود، لا ناخذ فلفل ناخذ لها، لا الرحمة موجود والله الرحمة موجود. واش الرغايس؟ انا قعدت يجي الساعة بحذا جزار والله يا ريتو يعطي حتى في اللحم، يا ريتو يعطي بلاش. مجيد الهمامي هذاك يعطي، ثم ربي يعاون يعطي حتى من اللحم يعطي، اما تكثر عليه ساعات اللي يقول ما عادش عاطي. هي خاطر ياسر اللي يطلبوا برشا برشا يطلبوا بصراحة. هي خاصة اللحم. هي في النقل، في النقل ما بين زغوان والفحص تعبه العباد، تعبه اقسم بالله تعبين. حق الوالي يسيب الرخص، علاش ما يسيبش الرخص؟ خل تتحل مشكلة النقل. جمعه كاملة تلقاها تتجارى انت وذكر في جرة بعضها، دزني وندزك، مش ما ندبر بلاصة في النقل، مش هي في النقل. بار النقل سكن، ايه ثم سكن سكن. هي بالنسبة للسكن كانوا شوية، كانوا معروفين العائلات هوني في الفحص. لا الفحص توا خليط بصراحة فيها من كامل الجمهورية. انا كنت نخدم في التراتيب ونعرف كبرت ياسر وكثرت فيها برشا واحد. من شكون اغلبية يجيو من فحص؟ يجيو لا يجيو من القاصرين، يجيو من قفصه، يجيو من سيدي بوزيد، يجيبوا من القروان، يجيو من القروان، يجي يجوا يكروا بعد، ثم اللي يملك وثم اللي ما يملكش. شنو الحاجة الباهيه عجبتهم في فحص؟ ما دام اللي يجي يقعد فحص، يسكن في فحص. يمكن الامن، لا اكثر حاجة ثم امن، ثم امن برجولية وحسن الضيافة زاد نتاع العائلات، زاد حتى العائلات هنا تقف مع بعض، هذا مش الكل محالة، ما ثم العائلات يقفوا في الفرح في هي surtout في الفرح ولا في الميت، خاصة في الميت، في الميت أكثر الناس تقف مع بعضها أكثر. هاي لا لاباس الحمد لله، الحمد لله. مازالت اللحمة هيك متاع اللمة ومتاع العم والخال والصغير يحترم، مازال. إلا إذا كان دخل فيها الملك والورث، إذا كان دخل فيها الورث راك لا طبعا. الورث في كل بلاصة هذاك. الورث راك لا طبعا هذاك. يملكوا برشا اراضي هوني في الفحص. إيه مش ما ثماش ملك كبير ياسر، لا. إيه لا نحكي على البر، عادة البر، الورث يبدا ديما البر، اما الداخل تلقاه دار numéro حاجة قليله. حاجة قليله لكن في البلاد ما تستحقش. إيه يا بنتي ساعات دار تصير فيها ما يصير فيها مشاكل باش على القسمة ولا على يوحلوا فيها تنقطع في الامور هذه في الورث، في الورث ثم مشاكل كبيرة ياسر. ويتفاهموا مع بعضهم والا على الورث. شكرا. عندكم صغيرات؟ عندي 5 صغيرات. 5 ما شاء الله. 5 يقروا، 5 ماكش تعرف. 5 يقراوا ما شاء الله. بالملسوقه ربيت هال5 صغار. ربيت 5 صغار، كونت ولاباس الحمد لله. السلام عليكم، شحوال الملسوقه؟ لاباس ça va الحمد لله. الملسوقه عاد يحبوها surtout دياري. دياري حاجة باهيه، يحبوا ديما الحاجة الطبيعية، يحبوا حاجة دياري، حاجة السميد، سرها السميد. لا موجود الحمد لله. الملسوقه احنا نقولوا الملكة نتاع رمضان، معناتها يلزمها تكون موجودة على كل الطاولة. بالطبيعة ما فماش عائلة ما فيهاش كعبه بريك، صحفه الشوربة كعبه بريك لازم. يقبلوا عليها كما اول رمضان، كما شطر رمضان؟ لا لا، اول رمضان قبال كبير ياسر، بعد تبدا تنقص بشوي بشوي. فهمتني؟ هو ولا ما عادش في رمضان برك، معناتها حتى في الافطار. انا نخدم العام علاش يدور كل سبت، معناتها كل سوق نخدم. كل سوق تخدم ملسوقه؟ ما ديما ديما. كان ملسوقه؟ كان ملسوقه عام كامل. شكون يخدمها لك؟ اي مرتي. زوجتك ايه. وانت تبيعها؟ وانا نبيع. قديش الطزينه؟ 1500 احنا تو عندنا. 1500 بيس. 12 كعبه. واكيد اللي يذوقها يعاود يلقاها باهيه. الحمد لله. الحاجة الباهيه في الملسوقه يلزمها تكون ما تتقطعش، الحاجة الباهيه في الملسوقه يلزمها تكون ما تتقطعش، والنظافة زاد عندها دور، بالطبيعة النظافة عندها دور. ونوعية السميد. بالطبيعة نوعية السميد، فما نسمي السميد من غير ما نسمي، فما نوع يمشي مع الملسوقه، فما نوعية لا ما يمشيش. والمراة كيفاش تبدا تطيب من الليل، وقتاش تقوم؟ والله من السحور. من السحور تتسحر وتبدا تخدم حتى قريب شقه الفطر. عندها بنت تتعاون فيها شوي في الدار. عندها برشا في الملسوقه؟ وعندي فما 15 سنة تو. 15 سنة. ايه. 15 سنة المراة تخدم في الملسوقه، كيفاش جاتكم الفكرة؟ والله وحدها وحدها جاتها، لا هي الفكرة وحدها وحدها. قالت لي جيب لي طبق، هبطت لتونس. اي هبطت لتونس خذيت لها طبق، حطيت وانا ما حطيتهاش اهمية الحكاية، خذيت لها طبق وفي الدار راكي تعمل بشوي بشوي لين شدتني. كنت تخدم انت؟ اي انا كنت نخدم، خدمت في شركات وخدمت في قهاوي، خدمت عمل يومي. عمل يومي. كي شافتك معناتها ساعات ما تخدمش ولا حاجة تقول لك خليني حابة تعاوني. إذا حاجة باهيه يبدا الرجل والمراة متفاهمين مع بعضهم. الحمد لله متفاهمين. كي يلقى بنت حلال تهني وتعاون الراجل. ده يرحم والدي بنت حلال مرتي وتعاون فيا، ويرحم والدين والدي. عندكم صغيرات؟ عندي 5 صغيرات. 5 ما شاء الله. 5 يقروا، 5 ماكش تعرف. 5 يقراوا ما شاء الله. بالملسوقه ربيت هال5 صغار. ربيت 5 صغار، كونت ولاباس الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. 5 صغار مش ساهل تربيتهم. وقتنا تو. وقتنا تو مش ساهل. نحب برشا تضحية وبرشا مصروف. وهم زاد صغيرات زاد باهيين يقروا جايبين الثنية الحمد لله. متميزين. متميزين. الحمد لله، تعبكم ما يمشيش خسارة. مش خسارة، اي ما خسرش. باهيين عبادهم. باهيين مقبولين باهيين. صعيبة يقول لك صغير 2 3 ما 5 ما شاء الله، يقول لك باش نجم نوفق بين فلوسهم لكن الحمد لله بالملسوقة شوي شوي هذه بركة ربي، وزادة هي تعرف كيفاش. وبركة ربي الحمد لله وفرنا لهم والحمد لله، تعبين صحيح أما الحمد لله. الحمد لله. أنت تجي كان السوق الفحص؟ هي أنا من الفحص، لأن نخدم كان سوق الفحص. نهار السبت؟ نهار السبت، جمعة وسبت. جمعة وسبت. جمعة وسبت. عندي رستورانات نهزلهم شوي منه شوي منه. عندك كليوناتك، عندك مطعم. اي عندي مطاعم. تهزلهم؟ نهزلهم. شنو هي أكثر أكيد تعجبهم ملسوقة المدام؟ بالطبيعة مادام يرجعوا ياخذوا. فهمتني؟ مادام يرجعوا ياخذوا معناتها عندي كليونات يهز يرجع ياخذ. تخدم ساعات خاطر يقول لك هاي بلفطتني في الملسوقه ساعات ورقة؟ لا مستحيل، خاطر منظمين، عندي ماكينة تخدم، عندي كذا، والمراة تعاون تخدم qualité باهيه. اللي معناتها اللي ينجم توا يخدم حتى من حاجة بسيطة ينجم، يقول لك فماش خدم في تونس، لكن هاو ما شاء الله من مسوقه تنجم تعيش عائلة. تنجم اي حاجة تنجم معناتها تنجم تسعى برك. في ما تنجم معناتها فما خدم موجودة تنجم تصنع روحك انت. فماش تعيش مش تقعد في بلاصتك. الشركات ما عادش تنجم تخدم في الشركات. تمشي راجل يمشي اي واحد ولد باش يخدم في شركة مستحيل باش يلقى يخدم. مش خدم هوني في فحص موجودة يخدموا كنساء. احنا في فحص كنساء تخدم. يخدموا نساء. يمشي لهم راجل يقول لا. عليه؟ ما نعرفش. يخدموا نساء، يكون المراة تخدم اكثر يمكن، ما تطالبش اكثر بحقوقها يمكن. والله شهريات باهية معناتها في 7 800 900 المرأة تخدم. لكن تقول انت يقبلوا هوني في الفحص المراة اكثر من الراجل. من الراجل، الراجل خاطر المراة تسكت في سيجار وهو خرج مع شنو، فهمتي؟ عنده برشا مشاغل. هاتك صح. اللي معروف العكس، هو المراة عندها باش هاي تولي تساعدهم المراة خير، هاو اوتوليف ما تلوج. صبوره المراة تخدم، اعطيها برك تاخذ شهريتها يكون اقل تعب. بالحق. شكرا. والله الحمد لله، هذاك هو دور رمضان، واحد يرفق بالعباد وكذا وشده في الله، فيلم باش يعمل ربي يتعمل له، هذاك هو. باش نذكروا اللي 800 علوش وبرشني، مغفريه برشني، راه باش نبدو واضحين مع بعض، والهبره ب 45 وبالعظم ب 35. برشني الاغلبية والا علوش؟ برشني الحق، مغفريه. برشني معناتها 49 و800، مش علوش. ما اكثر حاجة البرشني من العلوش، فهمتي؟ سوم معناتها البرشني والعلوش. 10 فيهم زوز علالش وثمانية برشني، فهمتني مدام؟ وربي يجيب القسم هذاك. ان شاء الله. وحاجه باهيه. في الحانوطه نظيفة ما شاء الله. مطبوع زاده وانا كل شيء نظافة احسن، اول حاجة نظافة. بقري تاع الفحص هاي. قديش البقري؟ والله 45 43 هبره اسوية. الهبره ب 45 حتى ل 43، وبالعظم كيما كايبه 33 35 اسوية. الكبده كل لحم 50000، المرقاز ب 25 تحب. كبده علوش ولا؟ علوش وبرشي معناها، فهمت؟ ومرحبا بك. بالنسبة للمرقاز بقديش؟ 25 ثم ب 30 الزنوي يعني. spécial ب 20. ثم ب 25 ثم ب 30، والبقري ثم الهبره كما احنا نقولوا من الكويس ب 45 ومن الكتف ب 43. نرجعوا للمرقاز 25 30، شنو الفرق؟ اكثر هبره شوا، اكثر هبره، فهمت؟ هاي يعطيك الصحة. تفوحوا انت المرقاز؟ الماكينة كل شيء احنا ديري، كل شيء لهنا ديري. ديري تفوحوا بالهريسه. برواحنا وستر ربي، كل شيء برواحنا، ثوم هريسه عربي، اكل الوحدات نتاعهم وشده في الليل، وحاجه باهيه ونظيفه. فما اللي يقول لك المرقاز يجيني باهي. اليدين زاد، حتى اليدين عندها دور. حتى المكونات. هاك تشوف، هاك تشوف اختي، ها ويجي يحل في الدير وشوف نظافة ولا فاف. بالنسبة لك انت نظافة هي اول حاجة. الحمد لله الحمد لله، هي اول حاجة نظافة، ما شنو العباد تجيك على النظافة وعلى الخليق، خاطر فهمت كيفاش برشا حاجات فما عباد ما يرتاحش للجزار هذاك ولا كذا، والحمد لله احنا عندنا سمعه باهيه وشده في الليل. البرشني هوني يقبلوا على البرشني اكثر في الفحص. اقل شحم، اقل كريستولو. ما يحبوش معناتها فيه graisse، ما يحبوش فيه شحم. ديما يميحوا البرشني تو وقت البرشني، معناها العلوش مازال ما حضرش، العلوش الباهي ذكر، واحنا ممنوع علينا الانثى نذبحوها، فهمت؟ اكيد. ذكر تو ب 70000، تولي مثلا زوز علالش 8 بريش، فهمت؟ يهزوا بعضهم، فهمت كيفاش؟ ومنين العلوش والبرشني؟ رحبه كل يوم في رحبه. في الفحص؟ لا في الفحص وندوروا الاسواق الكل. الاسواق الاخرى؟ نلاقوا بزايد ناخذوا باش نرتاحوا، فهمت؟ من الاسواق وشده في الليل. قديش هو يبدا البرشني حي؟ والله 800 700 900 600، انت والميزان تاعو. انت والميزان، والبقري حتى ل 12 11 مليون حاجة باهيه، اما qualité راه. اغزل انا نشوف ال qualité نتاعنا، ريتها شنو اللي هذاك؟ ديما في البقري يقول لك qualité، اش معناتها qualité؟ يعطيك rendement تاع هبره خير، وقل شحم اقل graisse. معناتها هبره اكثر واقل graisse. يعطيك صح. والعظم في انواع، واحسن نوع هذا النوع هذاك اللي ذبحه. شو اسمه النوع هذا؟ والله كما نقولوا فرنسي سيرويلي، برشا انواع. تبعد عليك العربي برك في شحم برك هذاك هو. عندك الهولندي العظم نتاعه خشيك كيما هكا، مثلا الشرويلي تصور الكويسة، ريتها الكويسة كيما هكاك مثلا يطيحك هبر اكثر، فهمتها؟ ديما ازيد 30 20%. ونشوفوا زاد تبيع في الراس نتاع الراس ب 25 مشوش تحضر باش نقصوا لك 25. الساقين كعبه ب 1500، مشوش تحضر 6000 الاربعة كعبين. صح، مشوشتين وحاضره باش. نشوفوا في رمضان فما اقبال اكثر من اي، فما ناس صايمه وكذا يحب ياخذ، والناس كلها هربه على الدجاج، يحبوا شوية علوش، وهني بلاد فلاحة، فهمتها؟ مش يحبوا اللحمة. كل يوم ياكلوا باللحم، يلزمهم كل يوم ياكلوا باللحم. وليلة النص سي خذاو اللحم. ياخذوا بالطبيعة ياخذوا. جاي عاد ليلة 27. ليلة 27 هي معروفة اكثر ليل يقبلوا عليها على اللحم. الفحص ياخذوا اللحم اقسم بالله العظيم برشا. منين يجيو؟ والله ما تو زغوان كيما احنا عندنا برشا ريف في الفحص، يعني عندنا برشا ريف، فهمتها؟ نجيو ياخذ كذا. وثم كليونات زاد وعباد تو تاخذ اللحم لازمه مطبوخ، ما كانش ما ياخذوش، تخاف فهمتها، يحبوا اللحم مطبوع ما كانش ما ياخذوش. صحي ومعروف ومعروف مصدره والكل. وانت زاده بحكم عندك برشا هوني في الخدمة. والله كنت نخدم مع واحد يرحم والديه وعملت حانوت وشده في الليل انا وتلاخر خدمة. المهنة هذه المهنة المجزرة معناتها كيفاش تغرمت بيها؟ والله وقتها من القراية تغرمت هكايا، بديت خلي شديت مع واحد صاحبي نخدم، ناب علي ربي، خذيت الحوانتات وشده في الليل. رغم قطاع برشا يقولوا راهو صعب، راه ما عادش كيما قبل. لا صعب من حيث صعب اقسم بالله العظيم، وياسر ما مخلص وياسر احنا والضوء وماء هكا تشوفي وانا وزوز صناع وعائلة وزوز عائلات، والله الحمد لله وكا واحد مستور واحد وكا وشده في الليل. شنو هي الميزة هوني في الفحص؟ لك ديما اللحم بنين عليه. هو احنا عندنا كما احنا نقولوا برشا مراعي برشا جبولات، لكن علاش ياكل من الجبل معناها ديما حي اللحمة نتاعها ديما بنينه فهمتها؟ كما احنا ناكلوا خليل والزعتر وكذا ديما فاوحه اللحم نتاعها فهمت؟ اللحمة ديما طرية وبنينه. واحسن حاجة العلوش راهو ديما يدور مش مربوط، مش يبدا فهمتها ياكل ويتحل في الماكلة نتاعه وياكل اللي ياكل عشبك الباهي كما احنا نقولوا naturel فهمتها، مش هاك العلفه اللي يجيبوا فيها هم. واحسن حاجة طبيعية يعطيك صح. واحسن حاجة العلوش ما ياكل ويدور مش مربوط. موجود توا العلوش هوني؟ موجود مازال ما حضرش، كله صغير قريب العيد يحضر فهمتها. اغلبيته قريب العيد معناها. يعطيك صح، قبل العيد بجمعتين ثلاثة جمعات يحضر. شنو هو العلوش؟ انا علاش قلت لك 80% برشني خاطر العلوش مازال ما حضرش فهمتها؟ مازال صغير. مازال صغير ما يجيبش يذبح، عليه يخلص الجزار ولا يخلص الفلاح. الفلاح يلزم يحضر وعنده مثلا اللي يخدموا معاه وقت الفطم يحضروا السلعة ويقسموا ويعطيه باي ولا ياخذ بيع بالقريب العيد معناها. ولا سوام شنو هو العلوش حسب التقريب؟ حتى المليون ونص يمشي يخدم. حتى المليون ونص الباهي في كرو حاجة باهي يعيد معناها فهمتها؟ اغلى من عام ناول والا؟ لا ارخص. عام ناول 2 مليون و200، نحكيك على احسن واحد. ريت مثلا في الفحص مليون ونص، في تونس عام 2 ملايين، مليون و900 فهمتها؟ ديما الفحص ما يجيو بالذمه يشري برشا برشا برشا. شكرا يا عايش مع.